واحد بيوقف يمشي، انت بتتبعه ما بتحاكيه، لما تزعله بيزيد ممشي، لما بيوقف بيدبح اللي حواليه. شو هو؟